لم يزل عالقا فواحا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده اشرق نورها وضاحا، واشهد ان نبينا محمدا عبد الله ورسوله اخلص الدين لله دعوه واصلاحا، صلى الله وبارك عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى تزكو احوالكم وفي معارج القبول ترقى، واعلموا ان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل بدعه ضلاله، وعليكم بالجماعه فان يد الله مع الجماعه، ومن شد في النار. امه الاسلام، وفي هذه الاونه يتبدى لنا حروب من الصيف النافع، وتهب علينا رياحه اللوافع، وقد قال صلى الله عليه وسلم: اذا اشتد الحر فابردوا فان شده الحر من فيح جهنم، متفق عليه. والآمال إلى استثناء الصيف مشربة رانية، والآناق إلى اهتلامه متطلعة ثانية، عاد للأرض مع الصيف سناها، وهي كالحوت إذ تمت حلاها، صور من خضرة في نضرة ما رآها أحد إلا اشتهاها. ألا فاتقوا الله عباد الله، واستفتحوا عامكم بالتوبة والاستغفار والجد والهمة والعزيمة والأمل والتفاؤل والاستبشار، فبداية العام طموح وإلهام وأثر مستدام، واشكروا نعمة الله عليكم، وخذوا بأسباب الوقاية من النار، وحققوا التوحيد والإخلاص لله، وتمسكوا بهدي نبيكم صلى الله عليه وسلم. وإن من فضل الله علينا أن جعل الله بلادنا المباركة المملكة العربية السعودية بحمده ومنته موطن العقيدة والتوحيد، ومركز الإيمان والسنة، ومنبع الاعتدال والوسطية، ورائدة الأمن والسلام والخير المستدام. حفظ الله بلادنا من كل سوء ومكروه، وسائر بلاد المسلمين بمنه وكرمه. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على المصطفى الهادي الأمين، أسوة المؤمنين، المرسل بالشرع المبين، كما أمركم بذلك ربكم رب العالمين. فقال تعالى في الكتاب المستبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، وخلفائه الراشدين ذوي الشرف الجليل والقدر العلي، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حمزة الدين، وسلم المعتمرين والقاصدين والزائرين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتسليم إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين، وأسبق عليه لباس الصحة والعافية. اللهم وفقه وولي عهده إلى ما فيه
الإسلام وصلاح المسلمين وإلى ما فيه الخير والرجاء للعباد والبلاد. اللهم اجعلهم نصرة للإسلام والمسلمين. اللهم وفق يا رب جميع ولاة المسلمين. اللهم وفق رجال أمننا. اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على حدودنا وحدودنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم واهدهم سبل السلام. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم من ارادنا واراد الاسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم اجمع كلمة الأمة على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى وأقص عنه من حاد عن دينك واستقصى واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم أنت المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم أنت المستضعفين في فلسطين. اللهم أنت المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.